بالريشة واه. أنا مش يجيبوا لك الريشة. خليها باش نجيبها لك أخي. في عشان طيب أول دي عشان دخل هذه دي ساعة اسمها رسم منزل في الريف ولا؟ ما اسميه الغابة الريف كوخ ما اسميه كوخ ولا شيء اسميه لا ماشي كيس اسميه المناسب
ما عجبنيش البابور ما نقولش فيه بابور ولا هذه والله والله نعطيك ساعة هذه انا خفيف على الاخر عجب بابا درت لي 21 بابور هذه 23 قال لي حاجي